السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله معانا عرض جديد، شاليه غرفتين وصالة وحمام ومطبخ متقفل، كله متقفل برجل حديد. شاليه بموقع مميز جدا، تاني شارع من الرئيسي وسابع عمارة من البحر. شاليه بموقع مميز جدا، مساحة كبيرة، مساحة الشاليه 160 متر. دي البلكونة وده التراك متقفل برجلة حديد. شاليه مسجل بالجمعية وعداد كهرباء خاص وعداد مية، يصلح للسكن والمصيف والاستثمار العقاري. ده الريسبشن مساحته كبيرة جدا وتشطيبه روعة، جسم بورد. ده مطبخ أمريكان على الريسبشن. ده الريسبشن من زاوية تانية. ريسبشن مساحته كبيرة، تشطيب روعة. ده المطبخ من الداخل، مطبخ مساحته كبيرة جدا، تشطيبه روعة. يوجد بالقرية أمن وبوابات وحاجز أمواج وشاطئ خاص وكافيهات ومطاعم ونوادي وفندق دار الدفاع الجوي. دي الغرفة الأولى، غرفة كبيرة جدا جدا وتشطيبها خرافي جدا. شاليه بموقع مميز جدا بقلب الخدمات، تاني شارع من الرئيسي، سابع عمارة من البحر. دي الغرفة التانية وده الحمام، حمام سوبر لوكس. مدينة سكنية بنسبة 60%. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتتابعوا عروضنا الجديدة أول بأول على قناتنا على اليوتيوب أو على صفحتنا على الفيسبوك. ويوجد لدينا شقق وشاليهات وأرواف، مساحات مختلفة وأسعار مختلفة، كاش وتقسيط. العنوان: اسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل، الكيلو 21. دي البلكونة، بلكونة كبيرة جدا جدا. دي قاعدة. شاليه متقفل تقفيلة روعة جدا. شاليه يصلح للسكن والإقامة. ده التراك بمساحة الشاليه. تراك جميل جدا، تقفيلة روعة، معمول قاعدة وشواية. ده آخر التراك. شاليه بموقع مميز جدا، بقلب الخدمات. سعر الشاليه 340,000، قابل للتفاوض. وانتظرونا إن شاء الله في عروض أخرى على قناتنا على اليوتيوب أو على صفحتنا على الفيسبوك. كان معكم محمد سعد وشكرا.